من تكون leader clan قدها راح تكون هيك نتيجة اعضاء clan ك. فالجزء الثاني من سلسلة تقييم اعضاء clan ي، اليوم جبت لكم بويكا، وهذا حسابه قدامكم، من اقوى اللواعيب اللي متواجدة بال clan، بنفس الوقت الدو مالي. فقيموا لعبة ولا تقصرون وياه، واكيد ما ننسى نخلي like وتعليق حلو يمه، قولوا له من طرف هيبة واستمر. ومثل ما تعرفون، كل يوم انزل لاعب من clan ي وانتم تقيموه. خليكم ويا الفيديو ومشاهدة ممتعة. موت هذا موت. المنتج الوحيد. وانا النوك الاول والنوك الثاني.